وسهلا فيكم في قناة مريم اند جيني ستار. اليوم الفيديو راح يكون فلوج بالبرية، بس قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا لايك شير وسبسكرايب، وما تنسوا هاشتاج حملة توصيل مريم اند جيني ستار 50 مشترك. Let's go. دقيقة، ما تأخذونا عن الضوء كرمال نحن هلا بالسيارة وعتمة وبس. قبل ما يلا ليتس ونلعب وناكل كل شيء. Usually it's something that moves. هلا حناكل. العبوا حجر ورا رقص. حجر ورا مقص. اللي بيربح هو اللي بيلعب. يلا. وهلا ليه بدها تطلع مريم؟ اثنين البتل اثنين. هلا هون الطبيعة، هذا الحيط تبت وهذا الحيط تبت. حنلعب بس دقن عشان ما يطول. يلا 1 2 3. هلا بهاي المرحلة أول جولة لي ربحت. هلا مريم بدها ترقط لي، ويلا بلش بالتاني دق. يلا هلا حيبلشوا 1 2 3. يلا حبيبي. وهلا اختنا الكبير رح تلعبنا لعبة، رح تلعبنا تحدي انه نتصلح هول الخلات. هيدا الجبل يعني مش جبل، يعني شي هول الصخر رح يتسلقوهن. شوف مين الأسرع. لحظة بعد ما بلشت، ما قلت تبلشوا، بس قول جو بتبلشوا. 1 2 3 جو. شوف مين أسرع. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات مين وصل قبل. وصلت قبل يا اما لسه ما شفني هيك كمان ما تخليني اربح. لا فكرة بتفكر انه كل شيء اوقع. يلا هلا نعمل شوية. هلا بدنا نتمشى. وهلا بدنا نتمشى. بدنا نتمشى على الطريق، نحكي شوي عن القناة وعن يوتيوب وهيك. ونحن كمان بدنا نقول لكم لازم تدعمونا أكتر كتير، يعني لازم تدعمونا كتير. يعني نحن بعدنا 26 مشترك، يعني اليوتيوبرز عندهم 26 مشترك. فلازم نوصل لعدد أكبر. واحكوا كيف كل ما دعمتونا أكتر بنزيد مشتركات. وكمان نحن كتير قربنا لنوصل لل 500 مشاهدة.
وهلا بدكم تقولوا كيف قررتوا تفتحوا القناة على اليوتيوب؟ هيك انه نحن قلنا قاعدين بالبيت في فيروس وهيك. وبما انه في عطلة للكورونا بسبب مرض كورونا الفيروس، فقلنا ليش ما بنفتح قناة وهيك، فوافقنا كلنا. وكمان في عطلة بالمدارس، يعني شو بدنا نعمل بالبيت زهقانين. وحنشكل فيديوهات اكتر واكتر، بس انتوا دعمونا وشو نعمل فيديوهات. وشو الفيديوهات يا الكل. وشكرا كمان، شكرا على 335 مشاهدة. وإذا وصلنا يا الألف رح نعمل حفلة وألف مشترك وهيك. هلا إخواتي يمكن أنا يمكن اطلع معهم على الألف مشترك. إخواتي يمكن 29 شهر يعملوا لي اسمه عم ميلاد صغير أو شيء. كمان انتوا كمان شجعوهم أكتر عشان يصوروهم بسرعة. نوصل هالشهر بسرعة. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكون عجبكم حبيتوا. اذا عجبكم ما تنسوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس تحت هون. وما تنسوا هاشتاج حملة توصيل مريم ادلين ستارز لل50 مشترك. باي، بنحبكم كثير.